أهلا بكم في أول عدد من برنامج تحريات لسنة 2015. ماذا يعرف الجزائريون عن الجريمة الإلكترونية؟ عن أسباب استفحالها، أشكالها وتداعياتها؟ هل يتعلق الأمر بأفعال يقترفها أفراد على نحو عشوائي، أم أننا إزاء جريمة منظمة تهدد المواطنين والمؤسسات اقتصاديا واجتماعيا؟ كيف تعالج عناصر الدرك الوطني مثل هذه الجرائم التي يكون مسرحها افتراضي، أبطالها وضحاياها من الواقع؟ قضية الهاكر الذي يخترق مواقع لهيئات ومؤسسات رسمية حساسة بهدف التحدي، وقضية الفتاة التي ابتزت بعد نشر صورها الشخصية في مواقع إباحية هي القضايا الشائكة التي عالجتها فرقة الأبحاث للدرك الوطني. فلنتابع. إذن من وكيل الجمهورية. قال لي نحيهم لك بصح اكونديسيون تخرجي معايا ولا تعطي لي مبلغ مالي معتبر. طفله ولا يحبوا يهبلوها يبيراطيو لها الفيسبوك تاعها. J'ai fait du piratage et du hacking en même temps. Le piratage, Berthaud, c'était pour une vengeance personnelle. D'ailleurs, j'ai pas vraiment un but à Glata, je me pirater juste pour le plaisir. جريمة من نوع خاص لا تتطلب أسلحة بيضاء ولا العنف، بل يكفي النقر على لوحة مفاتيح الكمبيوتر لارتكاب أخطر الجرائم التي يكون مرتكبوها في غالب الأحيان شباب من خريجي الجامعات لهم احترافية خارقة في خبايا الإنترنت، يعرفون باسم الهاكرز. الجريمة الإلكترونية تسمى مع التطور العلمي والتكنولوجي تسمى اللي راهو يشهدوا العصر. الجريمة فات من إنسان يقتل إنسان بالأسلحة البيضاء أو بالأسلحة اللي معروف عليها سابقا، أين أصبح الجريمة عندها ذو طابع رقمي. وغير كما خرجت ما يسمى بانتربول، انتربول تاع الانترنت، وهي عباره عن شرطه مختصه في الجريمه الالكترونيه، وخرجت هي في اوروبا باسكو شافوا بلي الجريمه الالكترونيه راهو بدا يبان الصدى تاعها حاليا الان ما بين تما الدول، وكان بعض الشركات وبعض البنوك لحقت الى درجه الافلاس بسبب الجريمه الالكترونيه. تم هذا النوع من الحرب الالكتروني ولا عنده ذو بعد استراتيجي هام. وللاسف الجديد تما احنا هنا في الجزائر تما ما يهتموش بالقطاع العلمي بزاف، وين الجريمه الرقميه حتى من جانب القضاء قليل من المحاميين ولا قليل من القضاة اللي يعرفوا ما يسمى بالجرائم الرقميه. هي الجريمة الإلكترونية التي أخذت أبعادا خطيرة في مجتمعنا، خاصة وأن قراصنة الإنترنت يقومون باختراق أكبر مواقع المؤسسات وحتى تشويه سمعة الفتيات عن طريق التهديد والابتزاز. مواقع الإنترنت المعروفة كسكايب والفيسبوك استغلها البعض لاستخدامها في مجالات سلبية ودخيلة على مجتمعنا المحافظ، حيث تحولت مجالات التكنولوجيا في الجزائر من نعمة إلى نقمة، تنتهك شرف البعض وتهدد حياة الآخرين من أجل كسب المال والحصول على الثروة.
سا ديبون لوبجيكتيف تاعو واش يحب يدير به، راك فاهمني؟ باسكو كيما يقولوا لي بيرات هما سي ان مون، كيما تعرف انونيموس هادو مختصين لا سيبر كريميناليتي، هي عباره عن شبكه عالميه مختصه بالجريمه الرقميه، هذه هي. وكي يدير عقده عمليه ولا كل واحد الهدف تاعو. هناك دوافع عدة تجعل قراصنة الانترنت يخترقون مختلف المواقع الإلكترونية، منهم من يلجأ إلى هذا النوع من الجريمة بدافع فرض نفسه وإبراز قدراته الخارقة في مجال الانترنت، ومنهم من يخترقها بهدف النصب والاحتيال. انتشرت الجريمة الإلكترونية في مجتمعنا الجزائري بشكل رهيب بحكم القضايا العديدة التي عالجتها المجموعة الإقليمية للدرك الوطني، والتي بلغت عددها 20 قضية في ولاية الجزائر العاصمة خلال سنة 2014. Je suis un étudiant simple, normal. وفي الطون ليبر تاعي وفي وقت الفراغ تاعي جو ديفلوب نتعلم طرق جديدة، نتعلم دي لونغ de programmation, des astuces, voilà. J'ai fait du piratage et du hacking en même temps. Le piratage, c'était pour une vengeance personnelle. D'ailleurs, j'ai pas vraiment un but à je me pirater juste pour le plaisir. Je hack pour le plaisir, je développe, j'essaie de trouver des failles, des hacks, mais sinon, زعما باش نهدم ولا كيما يديروا الغاشي زعما دوكا اللي يسميو روحهم دي بيرات، يروح زعما يبيراتي ان فيسبوك ولا ان ايميل ولا يشوتي سيت هكذا بوندون دي زور يقول لك فوالا جي بيراتي، alors que c'est pas ça. Un hacker, c'est quelqu'un qui développe et qui construit. L'internet كاع كيما راكم تشوفوا فيها a été développé par des hackers. Le système Unix ou le Linux qui m'a fait lâcher a été développé par des hackers d'open source. Par contre, ce que la mauvaise partie, la mauvaise tranche de personnes qui sont visées c'est les pirates. Ou là en anglais, c'est les crackers, c'est les crackers. Les crackers, c'est des personnes qui يهدموا. Un hacker qui a une faille dans un site ou là, dans un programme et contacte le programme ou le site et il dit que voilà, avec une faille fait le programme. Par contre, un pirate, il profite de l'occasion. Un pirate, le programme a fait une faille ou là, le site a fait une faille, il profite de l'occasion et il va chuter le site ou là, il va pirater le programme. Vu qu'un qui tant que طالب جامعي en informatique, je vais apprendre en parallèle ou n'appliquer en même temps. Donc, نتعلم la programmation, نتعلم كاع هاد العفايس. وفوالا قلت باش زعما en parallèle باش هكذا نديفلوبي قرايه تاعي مليح. Mais après عرفت بلي j'ai dépassé le niveau تاعي في القرايه. عرفت بلي افونسيت كثر en apprenant à programmer ou sur internet, alors qu'il y a un travail normal. Malgré que je suis normal, ça m'a vraiment aidé à bâtir une très bonne base. Donc, on a un but, j'ai وليت نحب هاد العفايس، نحب découvrir, نلقى des astuces. Genre c'est un univers. C'est pas un domaine, c'est un univers. وتقدر تروح وين تحب. تعتبر قضية الهاكر 213 من أعقد القضايا التي عالجتها وحدات الدرك بالجزائر. تعود تفاصيلها إلى نشر الهاكر لفيديو بحسابه الخاص على موقع اليوتيوب يعرض فيه كيفية قرصنته للعديد من المواقع التابعة لمؤسسات عمومية وخاصة. عبد النور أربعة أنا شو كاين دي فيديو هنايا دي سيت علاش باش نشوف سيت؟ كاين دي سيت بزاف كاين سي فيديو
كاين سي فيديو شنو سيت يوتيوب يوتيوب سيناريت هادو لي فيديو ولا مازال ما سيناريش. صح واش كاين كوم انفورماسيون الناس واش خدنا عليه كاين البسيدو تاعو قاعد يصير دي فيديو كيفاش اتاكا لي سيت. اي والله كاين ديال واش هو البسيدو تاعو على إثر نشر هذا الفيديو على موقع اليوتيوب بادرت فصيلة الأبحاث للدرك الوطني تحرياتها في القضية. تيشارجيو من ابيزي الكوبي لادريس ايميل تاعو هو اللي دار بها تماك كيبيرو لادريس ايميل. نورمالمون راني نشوف في زوج ديال لادريس ايميل كيبيروهم بعد تيشارجيو كاع لي فيديو وزيد هذه تاع الرد على هجوم على قافله الحريه هذه ثاني زيد اونجستري كاع لي فيديو كاع واش عندك ديرو سيري فلاش ديسك بدون كابتن نشوفو ونفصلوا القضيه. داكور. بعد المراقبه لقينا دي سي فيديو كيفاش يبيراتي دي سوسيتي ديال بزاف صوالح هكا. كاين بزاف كاين رونو كاين شنو بيطاتي كاين رونو كاين بون بريفي كاين ايطالي كاين رونو الجيري اللي طاتي عندنا لي بيتيتي عندنا انجيري تيليكوم عندنا دوز يونيفرسيتي كاين تلمسان وكاين يونيفرسيتي تاع بومرداس كاين المينيستير تابريات تحط كلش كيفاش يبيراتي كيفاش يكون شي كيفاش كاين المينيستير وزاره التعليم العالي. سي دي وايت هاكينغ ولا سي دي بلاك هاكينغ؟ حضارة التطرية المدرسة الأولية يبانو دي وايت هاكينغ وايت هاكر بليتو ورانا نتبعو نريكيبيري دوز ادريس ايميل بليس صدير البسودو تاعو في اليوتيوب وجينا نخبروك بالبروسيدير اصلي باش نعاونو. شنو خلى السيناتور تاعو كيما ولا البسيدونيم تاعو؟ خذا بسيدونيم. واش ما تصرفتوا مع الاسم مسبق؟ صديقو صافي 3 موا اللي تصرفنا مع اون سول فيديو واشاك فوا راه يزيد يفيك لي كي يلعب لو نومبر دو سي فيديو رانا توصلوا نومبر دو 6 وبانو بليس دو فيكتيم صافي. باسكو كاين بزاف لي فيزيتور لهاد لي فيديو. كاين بزاف. كاين بزاف لي جون كي يون ايمي دي كومونتير. اكزاكتومون كاين بزاف. حضرت كلش في الفلاش ديسك او كلش مونجيستري تاعو. لي فيديو حاطين ثاني كيفاش تختاروا الحسابات تاع فيسبوك. حاطين. يبون باس ام اس. اوكي. الوغ بروفوكي لي ريونيون مع لونسومبل لي زيليمون. داكور. باش نهضروا على لي ميزور انتربروندر اللي غادي واجب اتفاقها. داكور. هي التحقيق في هذه القضيه. وجد الاصابع اليوم فوق نتلاقاو باش نديرو بريفين كاع القضيه. داكور حضرت. الخير عليكم استاذ ريح. بعد بسم الله الرحمن الرحيم. اجتماع اليوم هو اجتماع تحضيري لمباشرة التحقيق في قضية حول جرائم معلوماتية. عملية البحث التي قام بها محققو جريمة المعلوماتية التابعين لفصيل الأبحاث الدرك الوطني بالجزائر أفضت إلى اكتشاف وجود هاكر مجهول الهوية قام بنشر 6 فيديوهات على مستوى موقع الإلكتروني يوتيوب. يوضح في هذه الفيديوهات 6 تتمثل توضيحا لكيفية قرصنة المواقع الإلكترونية. يتعلق الأمر بمواقع وزارة التعليم العالي والبحث العلمي وأيضا مواقع جامعتي بومرداس وجامعة تلمسان وعدة مواقع أخرى تابعة لشركات عمومية وخاصة. الأبحاث التي قام بها محققي جريمة المعلوماتية أفضت بأن تاريخ نشر الفيديو يعود إلى حوالي 3 أشهر عندما قام الهاكر بنشر الفيديو الأول الذي يخص عملية القرصنة إلى غاية وصوله إلى عدد 6 فيديوهات. تقرر مباشرة التحقيق في القضية بعد تقسيم منهجية التحقيق إلى المراحل التالية. وبالتالي الهدف الأساسي من هذا الاجتماع هو توزيع المهام حول كل فرد من أفراد فوج التحقيق الذي أسندت إدارته إلي شخصيا. قسمت المهام بين أفراد الدرك الوطني كل حسب اختصاصه.
قصد معرفة هوية الهاكر طلب منهم الاتصال بالمركز الوطني للوقاية من جرائم الإعلام الآلي ومكافحتها للدرك بمراد رايس لإفادتهم بمعلومات قد تدلهم على هويته. بعد إرسال الفيديو إلى مركز الوقاية من جرائم الإعلام الآلي ومكافحتها، تم جمع المعطيات ومباشرة التحقيق فيها. بعد التحريات الأولية التي قام بها تقنيو المركز، تمكنوا من تحديد العنوانين الإلكترونيين المستعملين بصفة دورية من طرف المشكوك فيه، ليتم إعداد تقرير مفصل للقضية وإرساله لفصيلة الأبحاث. الخبرة وعملية الاعتراض والمراقبة الإلكترونية للنشاط نتاع الهاكر على مستوى شبكة الانترنت خرجت لنا عنوانين للانترنت يستعملهم المعني اللي عنده عنواني بريد الالكتروني نتاعو خاصين به. العنوان الاول هو @live.fr، وهذا يستعملوا لنشر طريقة عملية القرصنة. والعنوان الثاني هو _hotmail.com. هذو العناوين اللي يستعملهم المعني. أما بخصوص الأسلوب الإجرامي المنتهج من طرف المعني، الفرضيات اللي وضعناها قبل بداية التحقيق كانت في إلى حد بعيد مطابقة مع نتائج الخبرة. بناء على هذه المعطيات أجريت مراقبة إلكترونية للعنوانين الإلكترونيين المستعملين من طرف المشكوك فيه، وهذا بعد إذن من وكيل الجمهورية المختص إقليميا. عملية المراقبة الإلكترونية تطلبت تعريف مستعملي عنواني بروتوكول الانترنت IP. بعدها مباشرة تم الاتصال بمتعامل الانترنت اتصالات الجزائر جواب لمساعدتهم في معرفة مستعمل شبكة الخط الذي نشر الفيديو من خلاله عبر موقع اليوتيوب. بعد ما قمنا بالتعريف نتاع المالكين تاعهم على مستوى بنك المعطيات تاع المركز الوطني للتسجيل التجاري، اتضح الامر بانهم دي زادريس بي تاع دي سيبر كافي. دي زادريس بي كانوا روليي، كانوا مربوطين مع خطوط هاتفيه ثابته تاع مقاهي انترنت، وبالتالي كي نيليمينيو المقاهي تاع الانترنت هذه نلقاو بلي 90% من لي زادريس بي راهم خارجين من بلديه. الشخص هذا المشترك تاع الانترنت اللي خارج منه لادريس بي المستعمله في عمليه القرصنه، تم تحديد الهويه نتاعو الكامله، وهو المدعو حافا من مواليد 58. بطبيعه الحال الخطوه المواليه يعني بعد تعريف هذو لي زادريس بي مع متعامل الانترنت جواب، هو اللي عطانا الادريس نتاع الشخص المشكوك فيه موضوع التحقيق. تمكن المحققون من معرفة هوية مستعمل الخط الهاتفي الثابت. تحريات فصيلة الأبحاث توصلت إلى الكشف عن الهاكر الذي اخترق موقع بريد الجزائر ومواقع رسمية لجامعات وطنية ووزارات. دوكا الخطوة الموالية في التحريات هي طلب الإذن بتمديد اختصاص إلى إقليم محكمة بغية، تفتيش منزل المعني، وتحديد الشخص اللي يستعمل خدمة الإنترنت الخاصة به من أجل قرصنة هذه المواقع الرسمية.